يلا ها يدنين عليهن من جلابيبهن، هل يضربن، ها كاين هنا حداها، وليضربن بخمورهن على جيوبهن. الا فسرتي الاولى غادي تخربقها في الثانية، فسرتي هذه غتخربقها في الاخرى. علاش؟ لان الالغام في القران، لان هذه ماشي هي هذه، وليضربن ماشي هي وليدنينا، كاين يضربن وكاين يدنينا. ما بغيتي تعمل مرادف، ليست مرادفة ومختلفة في المعنى والسياق ومن هن. حتى الوقت اللي نزلت فيه الايه ديال قل لازواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، تما غير باش ما يتعرفوش، لكي لا يؤذينا، غير المراة تغطى باش ما تعرفش. تما ما كاين لا حجاب شرعي ولا شيء. حجاب هو اللي في سورة النور، لان فيه غض البصر. الفرق ما بين غض البصر وكاين ما فين عندك راه غادي يضربوك. ماشي القران تفسروا لي انت على هواك، هكذا فسرها امام المفسرين الطبري.